city, excited to see your face. Come on, don't leave me. It can't be that easy, babe. If you believe me, I guess. عسلامة، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتي. ما تنساوش الاشتراك وتفعيل الجرس، خلي ال community متاعنا تكبر أكثر وأكثر، ونتمنى فيديوهاتي يعجبوكم. ما تنساوش ال j'aime وال partage، ويا ربي ننجح في قناتي. اليوم vlog جديد وباش نهزكم معايا لل centre ville. عندي حاجات ناقصيني في الدار حبيت نشريهم، وهو هوكا فرصة عملت دورة ودوليشة. أما شنيا نحكي لكم، تونس اليوم ظهر لي الشعب الكل هبط، والله معبية بطريقة مش عادية، والناس تتجارى والتاكسيات كالعادة ما يقفوش، وحاسيلو مع السخانة تلقى الناس فوق بعضها، ما شاء الله معبية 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 بالباهي. وبصراحة تلقى كل شيء، تونس بالحق فيها كل شيء، يعني حتى اللي حالين des small business تلقاهم معناها les articles اللي يبيعوا فيهم موجودين راهو في تونس، بومنديل وفي ربي يعين الناس الكل معناها موجودين وكل شيء موجود معناها. و bien sûr ما فماش نصبة فريب ما تلقاش الشعب يقف عليها. اما بصراحة بالحق معناها الدنيا غليت، هو راهو موجود كل شيء وكل شيء متوفر واللي تحلم به الكل موجود تلقاه معناها. اما الاسوام ياسر غالية، ياسر ياسر ياسر، الله المستعان وربي يكون معانا بالحق معناها، ربي يكون معانا. ما شريتش قضيات كبيرة معناها، حاجات هكا تفتفت حاجة من حاجة معناها، ناقصني السدر، ناقصتني حنة، ناقصني حاجات شريتهم. تمنيت نشري كبارة ما نسيتو في آخر لحظة كي دخلت لل marché central نسيتو معناها، نحب نعمل كبار surtout اللي هو سمعت اللي ساهل تحطه في دبوزة وتكثر له الملح وتخليه. حسيلو هناك عملت دورة في الأسواق وين سيدي محرز، عملتهم باش نجمت نخرج ونلقى تاكسيرة. أنا وقفت في باب بحر، وقفت ما لقيتش تاكسي، يا أخي مشيت لوين الأسواق باش خرجت من الأسواق ولقيت تاكسي. والله ما يقفوش، يقفوا les touristes واحنا لا، ومساكن الناس اللي تلقاها حبلة، اللي تلقاها معاها صغير، اللي تلقاها معناها كبيرة في السن. هذه هي مشترياتي. شريت كريس نشرب فيه قهوتي، يعجبوني هكا كل مرة نبدل معناها، أنا ال mug متاعي ما نحبش نقعد في نفس الكاس. وهذه صفية الكاس ب5000، والصفية هذه متاع الحليب ب3000. المرة الجاية بالقدرة نشري الكبيرة. وهنا عرفتوهم هكا البرويطة اللي هكا يبداو واقفين ويبدا الخبز سخون، والله اشتيت وقلت يلا علاش ليه، لقيته ب1200 حكاية كيما هكا 1500 شريت. كل sachet تلقى فيها أربعة خبزات فنكوش، هو يصلح تحسه يصلح للفطور الصباح أكثر، زبدة ومعجون وشامية. هذيك هما. ولهنا كي تعديت على الأسواق سيدي محرز شريت الحلوى هذيك نموت عليها، محلى بنينة. وهذه مشترياتي، شريت الشلاكة هذه من العادة ولاو يقولوا لها ما عادش شلاكة يا حسرة. مرتاحة أنا راهو شريتها من الأول وكنت hésité، قلت بالك ما تجينيش ولا توجع لي ساقي، يا أخي طلعت souple ب25. وشريت سطوش هذا محلاه، لقيته زغرون هكا sympathique، شريته ب5000. وهذيكم اللي حكيت لكم عليهم، هذيما زادا شريتهم، قلت نولي كي نعمل ماسك لوجهي نستعملها الفوشة هذيك بذور الكتان. واستناوني في وصفات جديدة وخلطات جديدة bientôt. وهذايا السدر كتب لي باش ما نغلطش، وهذيما أعواد القرنفل. ترى انا تعديت marché central شريت راهو، شريت شوية حوت، شريت حاجات، اما ما نجمتش نصور على خاطر مازلت مبتدئة، وبصراحة ما نجمتش هكا نجبد التليفون ونصور. والله يعطيهم الصحة اللي نجموا يصوروا هكايا في الشارع، يعطيهم الصحة. انا شوية خفت على التليفون، شوية حشمت، شوية قلت يمشيو يشريوا لي عركة يقولوا لي علاش تصور هكاكا، وليت مقتطفات من شوي شوي شوي. Voilà، هذه كانت دورتنا في centre ville اليوم. عندي unboxing جديد هاني باش نحكي عليها، l'écran اللي شريتها هذه، انا ما نستغنيش عليها، كل عام نعاود نشريها. ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس. L'écran solaire هاي ازدير، انا ديما نستعملها، راهو باهيه باهيه للي عندهم des taches brunes في شعرهم، تصب في شعرهم، اللي عندهم تصبغات في وجوههم. مش تصبغات انا عندي، اما عندي هكا كيف من مش، اما يمشي ويكبر في الشمس ويغمق، هذاك علاش ديما ناخوها. وفما écran اخرى اتو نحطها لهنا، نحب ناوية نجربها ان شاء الله. Pour le moment قلت من غير ما نريسكي، معناها خليني نستعمل نكمندي هذه، معناها نستعملها، نرجع نستعملها كالعادة. ازدي تو كيف كيف، تو نحط لكم الصورة، هي راهي واضحة وديما invisible. انا نشري ما نشريش teintée. هاو هذيك هذه المشتريات.